जी मुसाहिब नंबर 156 पढ़िए। वलक़द जिअतमूना फुरादा कमा खलक़नाकुम अव्वल मर्रतिन व तरक्तुम मा खव्वलनाकुम। वलक़द जिअतमूना फुरादा कमा खलक़नाकुम वलक़द जिअतमूना फुरादा वलक़द जिअतमूना फुरादा कमा खलक़नाकुम अव्वल मर्रतिन वतरक्तुम ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم كنتم تزعمون إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه قذرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب दोबारा पढ़िएगा क़िनवानुन ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلك لآية لكم إن في ذلك لآيات
في ذلكم إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون صدق الله العظيم صدق الله العظيم